هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، فيها الذي والله لا عين رآت كلا ولا سمعت به الأذنان. أنهارها تجري لهم من تحتهم محفوفة بالنخل والرمان، ورفعتها من لؤلؤ وزبرجد، وقصورها من خالص العقيان، تكالها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإيمان. أكرم بجنات النعيم وأهلها إخوان صدق أيما إخوان، جيران رب العالمين وحزبه، أكرم بهم في صفوة الجيران. وإذا بنور ساطع قد أشرقت منه الجنان قصيها والداني، وإذا بربهم تعالى فوقهم قد جاء للتسليم بالإحسان. قال السلام عليكم فيرونه جهرا، تعالى الرب ذو السلطان. والله ما في هذه الدنيا ألذ من